منو؟ اني. جابر، فوت فوت. ايش وقت وصلتوا؟ قبل شوية. طيب شلونه؟ ان شاء الله زين. اشو ما عجب سبتي. اقول لك جابر، شوف المي بالمسخنة يمك حمى. زين دافي. جيبها لعد، تقدر تشيلها؟ اتذكر امي همين كانت تحمل مي بهالطريقة. ام مثل امك؟ هاي انا كل شيء سويت تشبهني بامك. فعلا انا من اشوفك اتذكر امي. وتحبني مثل امك. ايه بس نوبات ما ادري شلون. شلون يعني؟ ما ادري. تناوشني المي بجيب. مستحي؟ اي مو انا مثل امك يا جابر. ايش سبتي؟ صبرية، صبرية، صب الغداء. صبر، عود اخلص واجيك.